يا فلسطين، فلسطين فلسطين، يا أريج النرجس وعطر الطين وعبق الياسمين، عيون نائمة، عيون نائمة عاشقة، عيون ضاحكة باسمة، أين الهوية؟ أين العاصمة؟ أين فلسطين الأبية؟ أين العيون العاتبة؟ أين العيون العاتبة؟ علم يرفرف عاليا طمسه أهل الغدر والأيادي الغاشمة، إنهم العبث، إنهم الطاغية، أغلقوا المعابر، أغلقوا المعابر وأكثروا المجازر. فلسطين كان هواك منمقا بعطر الياسمين، والآن صار دخانا روائح الخراطيش والقنابل، ما عدت أحتمل أن أراك حزينة. أين بسمة القدس وفرحة أهل فلسطين؟ أين شوارعك الواسعة، أغاني فيروز وكل السلاطين؟ أين أنت يا فلسطين؟ دخلوا عليك دخول أبرهة والتتار، دخلوا كل كالشياطين، أكلوا خيرك وأحرقوا الزياتين، اغتصبوا أرضك ومسكوا السلاح والسكاكين، حرموك كلمة الوطن، ماذا بقي منك يا فلسطين؟ عيون جارية من دموع العذارى وأحزان الحيارى، عذبوك يا أمة الخير واقتلعوا البساتين. أحبك يا فلسطين، أنت أمي، أنت أرضي، أنت عشقي من ألوف السنين. فلسطين يا همسة حائرة ونيرانا دمرتك أياد غاشمة، قسمتك تلك الأياد الجائرة إلى قطع غير متساوية، تقطع الحلوى تذوقوك لذاذة، تذوقوك فاغتصبوك فاعتصروك، لعنهم الله أولئك الجبابرة، كواسر طغاة لا يمتلكون الرحمة ولا يعترفون بالفواصل، دمار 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 شامل، أهلكهم الله، أهلكهم الله، كل يوم كل صباح وكل مساء عيني إليك ترنو بمحبة بعشق وإليك تحن. أنا لا أريد هوية بل أريد أرضا عربية يحوطها حصنا لا تدخل أقدام الطغاة والأيادي الصهيونية. فلسطين بكل حسرة أنت بسمة الوادي، أمنية الرائح والغادي، أنثري بين شعبك الرياحين، فأنت الطيب والمسك وهمسة العود وأجمل الدلاحين. فلسطين عجز لساني عن النطق، لكنك تظلين رمز الحب، رمز العروبة على مر الزمان والسنين. قنابل دوت، قنابل دوت كالرعد، أرعدت صعدت كيانك وكياني وكل الجبال، وما تركت للأطلال أطلال، لأنك تحتضنين أعظم النساء، مقام أبينا الخليل. مقام أبينا الخليل وأقوى الرجال، رجالا يذودون عنك من الجنوب إلى أقصى الشمال. فلسطين يا أنت، أين أنت؟ نجمك يضيء كالقمر بين اللآلئ، يتيه في جماله الجمال، تربتك مقر للأنبياء، أزكى أرض ولكن صارت أشلاء، وشعبها غرق في الدماء كخرفان الأضاحي، إنه الفناء، إنه ظلم وقهر البقر والرعاة،
عطرك اختلط بالدم بالطين، وأمس شرخا في القلب حزين، أنت الوجع أنت الألم الدفين، تظلين يا فلسطين الأمل وتظلين أمل الحياة ممزوجا بالدم وبالياسمين. وعطرك ينساب بين الأزقة ويجول بين القدس وحيفاء وجنين، ويعمر في السهول والجبال والبساتين. يا فلسطين يا أجمل الجنات، يا قبلة الحرمين، يا أحسن المدائن، يا أم الأمم، يا أميرة الأميرات، يا مهد الحرم، روحي إليك مشوقة يا أعظم الأمم. تحية.